مرحبا بكل من التحق بنا في برنامج الماتينال. احنا كما وعدناكم باش نحكيو على التغذيه اللي ممكن تساعدنا انه نتوقعوا من سرطان الثدي. عافانا وعافاكم الله وربي يشفي المرضى الكل. هذاك علاش بحثنا اخصائيه التغذيه مدام نرجس المدب. صباح الخير مدام. عسلامة صباح النور. شنو احوالك؟ الحمد لله عايشك. الحمد لله. دونك باش تعطينا انت كيفاش نتوقع، والا ممكن وقت اللي احنا تلقانا مرضى ممكن حاجه تساعدنا انه نبراو. داكا اليوم باش نحكيو اكثر على الوقايه. نعرفوا برشا. قبل ما نبداو نحكيو على الوقايه كان تسمح نرجعوا بعدها لي شيف. ميرسي فاطمه. رجعنا مع بعضنا باش نكملوا. دونك في العصيده حضرنا عصيده زقوقو خليناها بردت، فوق منها صبينا عصيده النوازيت هكا بفريوه. توا جينا الوقت الكريمه. الكريمه شنو باش تعمل لنا؟ باش نعمل فروي سيك. باهي برشا، تمشي مع الزقوقو مع الفريوه بالكدا مع العصيده هذيا، وباش نزينها بالطبيعه. هوني عندي نص لتر حليب، راهو اللي يحبها ارخف شويه يزيد شويه حليب كيما يقول لنا سمارت شيف في الباكو. فوالا انتوما والرخف نتاع الكريمه نتاعكم. نحط هوني باكو كريمه ونحط السكر، هذوما 4 مغارف سكر، معناها تبدا اكيليبغي قد ما نستحق نزيد حتى شيء. والافونتاج هوني سامحني مدام، الكريمه نتاع سمارت شيف تصبر اكثر في الفريجيدير، خير من نحضروا الكريمه اللي بالعظم بالعظم جوستومون يا ترو دو ريسك بتاع عظم ومشاكل العظم. هذاك علاش بور لو مومون مولد في امان مع الكريمه هذه من عند سمارت شيف. الوغ توا نطيب كريمتي باش من بعد تولي 3 كوش. فات تغزروا لها انتم فيها ديجا كوش زقوقو ولا البوفريوه، وباش تولي كوش كريمه، تولي عصيده 3 الوان نزينها بالطبيعه هذاك مع بعضنا. من بعد باش نوريكم اللي الزينه راهي سهله ياسر. يعطيك الصحه شيف تحيه. انا بعد شويه باش نرجع مع الساده المشاهدين ونشوفوا مع بعضنا السلاد سيزار. وي ميرسي لي شيف. نرجعوا نحكيو مع اخصائيه التغذيه مدام نرجس المدب. دونك مدام شنو التغذيه اللي ممكن تقينا من سرطان الثدي؟ باش نحميو رواحنا من سرطان الثدي ونقصوا من خطر الاصابه به، لازمنا نكثروا من ماكله الخضره والغله. ماذا بينا في النهار نخليو اون بورسيون تاع من 7 حتى 10 بورسيون دو فروي ليغوم بار جور. وماذا بينا في الخضره نتاعنا نبجلوا ديما الخضره اللي تنتمي للفامي نتاع لي كروسيفير اللي هما الكرم، البروكلو، الفشل، اللفت. وماذا بينا كي ناكلوهم معناتها ناكلوهم نيين ولا نعملوا اون كويسون ال دنتي ولا اون فابور باش ناخذوا اكثر المنافع نتاعهم. هالي كروسيفير هذوما من المستحسن نخليوهم في الجمعه بين 3 و 4 مرات، معناتها ناخذوهم معناتها 3 à 4 بورسيون بار سيمين. حاجه اخرى الغله كل باهيه وتحمينا معناتها من الكانسير والفعاليه دو سان، مي لازم نزيدوا من الاستهلاك الغله الحمراء اللي فخوي روج كيما التوت، الفريز، الفرامبواز. اي فوالا نجموا نستعملوهم خاطر مش متوفرين ديما سو فورم سورجيلي والا حتى يبداو الشايحين. منصوح انه نستعملوا اون كونتيتي نتاع 100 حتى 200 غرام بار جور. نجموا نحطوهم في الياغورت ولا نعملوا بهم دو جو ولا ناكلهم حتى كيكا سو فورم دو كولاسيون. حاجه اخرى لازمنا نقصوا من الزيوت الغير صحيه كما الماكله المقليه. الزيوت الغير صحيه نلقاوها زاده في لي برودوي اندستريال ترانسفورمي. دونك اي برودوي اندستريال ترانسفورمي تلقى مكتوب عليه غريس فيجيتال بارسيالمون هيدروجيني، ما تشريهش وابعد عليه. نعوضوهم باللي زويت الصحيين، الدهون الصحيه كما زيت الزيتونه ناي بيان سور. مستحسن ان ناخذوا منه 3 ل 4 مغارف في النهار. مستحسن يكون زاده بيو. لي بون غريس نلقاهم زاده في زراعه الكتان، نلقاهم في الزوزه، نلقاهم في البواسون غرا كيما التون والا السردينه، واللي فيهم برشا اوميغا 3 زاده اللي هو يحمينا كونتر لو كانسير دو سان. حاجه اخرى زعما نقصوا من استعمال الملح في النهار. لازمناش نفوتوا 6 غرامات من الملح. وباش نبنوا ماكلتنا نعوضوا الملح هذاك بالليزيبيس الصحيه، القارص والا ليزيبيس الصحيين كيما الكركم اللي هو عنده ان افي انتي كانسير. الكركم سي كونسيي ان نستعملوا اون كويير كافي بار جور. نجموا نحطوهم في الجو نتاعنا في السوب، نعملوا فيه اون فينيغريت. لو جانجومبر زاده سي كونسيي ان نستعملوا 1 à 2 غرام بار جور سو فورم دو بودر، نحطوه في السوب نعملوا به اون فينيغريت. كيف نجموا نحطوه في الجو نتاعنا. زاده الثوم والبصل منصوح ان نستعملوا 2 غوس داي، زوز ريوس معناتها ثوم في نيين ولا نعملوهم كما تعرفوا دو بريفيرونس هو نيين. ودو بريفيرونس نخلطوهم مع الزيت زيتونه و اون لي زيكراز. لازم يكونوا اكرازي باش ناخذوا اكثر المنفعه نتاعهم.
حاجه اخرى لي جلوسيد السكريات، لازم نستعملوا السكريات تكون لا شارج جليسيميك نتاعهم فابل، معناتها نبعدوا على لي جلوسيد اللي تكون لا شارج جليسيميك نتاعهم الفي كيما الخبز المقرونه، ونعوضوهم افيك دي جلوسيد تكون لا شارج جليسيميك نتاعهم فابل كيما الفول، الحمص، الجلبانه، العدس اللي زاد يحميونا كونتر اي نوع نتاع كونسير. حاجه اخرى الكونسوماسيون تاع اللحم لازم نقصوها في الجمعه، فوالا ما لازمناش نفوتوا 500 غرام دو فياند روج باغ سيمين فوالا. اي بيان سور il faut maintenir un poids stable، لازم لانديس كوربوريل اللي يمسي هذاك اللي هو لو رابور بين لو بوا اي التاي يقعد ستابل، ما يفوتش ال 25، معناتها ما نزيدوش في البوا، خاطر اي زياده في الميزان راهي سي ان فاكتور دو ريسك اي ان تيران فافورابل للكونسير دو سان. اي نعملوا اون اكتيفيتي فيزيك ريغولير، اقل حاجه ساعتين ونص سبور في الجمعه. دونك هذه مجمل معناتها حكيت كيفاش ناكلوا كيفاش نقيو رواحنا من سرطان الثدي. ما حكيناش على الحوت حاشاك، على الفخوي دماغ. الحوت بيان سور فيهم الحوت تبع لي بون غريس، فوالا سورتو الحوت سردينه، اي فا لو بواسون بلو، الماكرو زاده فيه برشا معناتها اوميغا 3 اللي هو معناتها باهي يحمينا من سرطان الثدي. مشكوره. اي نوع نتاع سرطان بيان سور. يعيشك. جوست اخر سؤال كان تسمح لي كومبليمون اليمونتير منصوح ناخذوهم والا لا، خاصه تلقى واحد مثلا مش ديما يلقى وقت باش ياكل ولا حاجه. لي كومبليمون اليمونتير سا ديبون، معناتها كان لو ريجيم اليمونتير نتاعك الي اكيليبري وتنجم تجيب حاجياتك، حاجات بدك معناتها من الفيتامين اي مينيرو من الماكله، سي با لا بين. باغ كونتر كان معناتها تعمل دي اناليز وتلقى روحك ناقصه في حاجه ناقصه فوالا، ولا تحس لي لابور جورنالي نتاعك، وقتها تشاور الطبيب نتاعك ولا اخصائي التغذيه وهو معناتها يقول لك شنو لي فيتامين اللي يساعدوك. مشكوره اخصائيه التغذيه مدام نرجس المدب. نرجع بعد لي شيف. مرحبا فاطمه. العصيده بعد ما حضرت قاعده الشيف فتحيه تصب في الكريمه وهي سخونه، لازم تصب شيف الكريمه سخونه باش تاخذ الفورمه ومنظرها يجي مزيان. فوالا يعطيك الصحه. مشكوره. انا الساده المشاهدين هنا باش نحضر السلاد سيزار معاكم، دونك حضرت خليط الخس والا نقولوا احنا السلاد غومان اللي هي الباز نتاع السلطه هذه. قصيناها طريفات تنجموا تريشوها باليد باش ما تاكسدش بالسهل، ولا تقصوها بالسكينه وقت اللي قريب تاكلوها. هذه حطيت معاها انا طريفات طماطم كيف ما تشوفوا، باش نحط معاها بقيه لي زانغريديون هما نحبذ انهم يكونوا للزينه من فوق، لكن باش نحط شويه هنا اخترت باش نعمل موتزاريلا فيمي من عند مرياح والا الفخوماجه فيميكاتو كيف ما تحبوا انتوما. مع هذايا عندي زيتون اكحل، عندي وانشوا، وعندي خبز. هذايا خبز لبناني قصيته عملته هو الكروتون اللي باش يكون الخبز يتقرمش فوق السلطه. عندي الدجاج هنا فوحته شويه ملح فلفل اكحل وشويته بالكدا مع نخليه يبرد. عندي هوني الصوص سيزار اللي باش تكون فوق السلطه، والا تنجموا تاخذوا شويه مايونيز ترحيوا معاها شويه انشوا وتحطوا معاها شويه فخوماج وتجي بنينه برشا. تحلوها بشويه خل، ما لازمهاش خاطره برشا. هذيا الصوص اللي باش نعملها انا فوق السلطه سيزار اللي تو نشوفوها مع بعضنا بعد شويه تزين طاولتنا. مشكورين لي شيف. احنا تو كنشوفوا تقرير خاص بزميلتنا اميمه الوسلاتي وادم الحباري والشيف فتحيه. دونك نمشيو بحذا الريان نشوفوا التقرير ونرجعوا. ايوه بسم الله. ميرسي عايشك. اول حاجه الساعه البروتكسيون موجوده، كل شيء موجود فريمون، حاجه باهيه برشا. باش نبداو نشوف فما ساعه من الفاكهه باش نشوف اش عندهم. الخيرات السبعه هنا موجوده. عندكم انواع العصيده الكل قالوا لي فوالا. الفاكهه كيف كيف، معناها المنتوجات اللي طالبينهم الكل موجودين. خيرات انواع العصيده الكل موجوده يا أميمة، معناها فريمون حاجه ممتازه. معناها وقت نشوف 16 دينار و200 الوحده تاع الزقوق، فريمون نعرفوا اللي هي
باش تقدم عصيده خارقه للعاده تو وصافيه حاجات وبنينه. ساهلين ولا فيسع ولا فيهم برشا؟ نقول لك حاجه وميمه، انا نوريكم في البروغرام كيفاش نعمل كوسوسوا زقوقو انستانتاني اللي تجيب بالوقت والا زقوقو الاخر اللي نصفيه، معناها فريمون سهله. مادام لو برودوي باهي ما تنجمش تجيب عصيده مش باهيه، فهمت؟ وسورتو معناها بخلاف هذايا الكل الفاكهه متوفره، معناها منين تشري البات نتاعك باش تعمل عصيدتك، منين تقضي كل شيء. وفريمون اسوام خارقه للعاده نشوف فيهم حاجه ممتازه على الاخر. يلا باش نبداو. الوغ ناخذوا زقوقو. عايش بنتي، تعطيني بات نوازيت واعطيني بات بيستاش. ميرسي. هذو مع صايدي ديجا. وباش ناخذ شويه فاكهه نحط على الكونتوار هونيا لو طون اللي نعبي شويه فاكهه. تعبي لي رطل بوفريوه حمراء، صرت الزوزه، جرام بندق، تعطيني 4 باكوات من هذيا، واعطيني 200 جرام دنيا. زينوا العصيدة دي. خارق العادة، ممتاز. ديجا الساك. ميرسي بوكو زميلتنا أميمة الوسلتي وادم الحباري والشيف فتحيه اللي مشاو بحث الريان. وهاكم شفتوا تنجم تاخذ العصيده بانواعها كيف الفاكهه مع تبسم معقول والكاليتي ديما تحكي على روحك. تشوفوا بالحق راهو حاجه بنا معناتها اللي يحب يذوق يجي بحذنا البلاتو بقدره ربي يروح كان فرحان. احنا من الريان باش نحكيو على لي بلانت كيفاش نجموا نزينوا ديارنا باللي بلانت دانتيريور اللي برشا عندهم افكار ممكن غالطه على لي بلانت هذوما. هذاك علاش بحذنا اخصائيه البستنه مدام رانيا الهرابي. مرحبا بك. مرحبا. اسمك لقبك صحيح قلت ولا الله يعطيني الصحه ساعات نخطف راهو ما سبع. دونك مادام كي نحكيو على لي بلانت دانتيريور شنو هما لي بلانت اللي اكثر معروفين ممكن نلقاوهم في تونس؟ Les plantes d'intérieur, pour commencer, à part les éléments de décoration, ça rajoute de la vie, la chambre, ou le salon, ou quel que soit l'intérieur, même pour le bureau, ou ça purifie l'air. Donc, les plantes d'intérieur, ce n'est pas un élément de décoration à cahao. Les plantes phyto, nous avons beaucoup de variétés, heureusement. Oui. فما معناتها لوكال وفما de l'importation خاطر نعملوا معناتها ديرنييرمون السنوات اللي فاتت الكل نعملوا لامبورتاسيون نتاع لي بلانت. اغلب نجموا نعرفوا اسامي مثلا الناس اللي تحب تشري مثلا. وي نجموا فما لي ستريليزيا فما المونستيرا فما سانزيفيريا فما لوغي ديليفون بوكو معناتها فاريتي. توا هل صحيح انه معناتها النباتات اللي نلقاوهم الداخل من الدار نجموا نحطوهم في الداخل معناها ما يستحقوش برشا عنايه معناتها ممكن تسقاو مره في الجمعه؟ ان جينيرال لي بلانت دانتيريور ما يلزمهمش يتسقاو برشا. ان جينيرال ديما لاغوزاج يكون مره في الجمعه اون فوا باغ دو سيمين هكا يكون لاغوزاج. دونك فما بوكو دو فاريتي دو بلانت مثلا كيما السانزيفيريا كيما الزاميو هذوما دي بلانت ما يحبوش برشا ضوء ما يحبوش برشا ماء دونك اغوزاج شاك كنزين سي سوفيزون. فما زاده لي زالوي اللي هما لالوي فيغا سي اون بلانت ميديسينال
معناتها نجموا نستعملوها حتى بور لي ماسك لوجوهنا والكل وميم طون نجموا نستعملوها بلون دانتيريور كيف فما البالمي اريكا سي اون بلانت ما تستحقش برشا انتروتيان تعمل ان فوليوم معناها بالكدا بارابور لي زوتر و ياسر حلو l'orchidée oui les orchidées فما بوكو دو كولور هذا سي دو لامبورتاسيون معناتها من صافي تحب لامبورتاسيون اي سي با دو لا برودكسيون خاطرها ياسر شبابه اي حلوه برشا لي زوركيدي هكا نوبل اي مضخمه وي تحب تخمم هذوما الكل ما يستحقوش الضوء الا يلزمني على الاقل مره في الجمعتين خرجهم شويه يشوفوا الضوء يرجعوا ولا شنو. شوفوا تو ديبون من البلانت من التيرو انت شاك بلانت احنا مشكلتنا كلهم نحطوا فرد كاتيجوري صحيت فوالا سي سا لو بروبليم لازم احنا شاك بلانت ندخلوا نقراو عليها سور انترنت كل بلانت ولا هو نتاعها باغ اكزومبل فما دي بلانت ما يحبوش الماء جمله فما دي بلانت يلزم التيرو نتاعهم ديما اوميد معناتها انت تتفقد كي تلقى التيرو مش مبلول فوالا شيح معناتها انت تتبعها البلانت تشوف تفهم الفوياج نتاعها اذا كان الورقه نتاعها باغ اكزومبل ال سون رول تفهم اللي عندها مشكله سواء تخرجها للشمس سواء تبدل لها التيرو زيدا دو طون زون طون ما لازمش تقعد تيرو في نفس فوالا في نفس التراب وي صفصوف. اي لهنا حبيت لونتروتيان لهنا انت حليت هكا بارونتيز مزيان على لونتروتيان فما اللي بلانت اللي يحبوا يعني يحبك تزيتها والا فما اللي بلانت اللي يحبوا الماء يعني ما تسقيهاش هي فرمال جوست انك تبلها هي من برا كيفاش نعمل لونتروتيان وشو هما لي بلانت هذوما فما باغ اكزومبل مونستيرا اللي هي بلانت تري توندونس توا العباد برشا يحبوها هذه تحب ابار انك تسقيها لاغوزاج معناتها او نيفو دي راسين يلزمك تفشفش عليها بالماء تبع الاغنيه الجديده ترشرش هكا اون فوق المراي فوالا فما هذه الزاميو باغ اكزومبل اللي نشوفوا فيها في الاكران هذه سي اون بلانت تري ريزيستانت الكولور نتاعها ياسر مزيانه فوالا وما تحبش برشا شمس دونك معناتها جوست اللوميير نتاع السولي تدخل لها با ديريكتومون كي بدا فما بي فيتري ولا شباك ولا فوالا هكاكا. باهي احنا ديما كيف نقولوا عندنا نباتات في ديارنا ديما يقول لك الاكسجين والثاني اكسيد الكربون كيفاش نعملوا لهنا؟ هو ان جينيرال توت لي بلانت سا بيوريفي لير قاعد احنا في الليل اللي هو تاخذ سي او 2 فوالا مي كي تعرف وين تحطها احنا علاش البلانت هو ديما يقول لك حطها قريبه من الشباك حطها قريبه من البالكون اول حاجه باش هي تنجم تعيش لك خاطر هي سا دوموند ان بو دو لوميير ثاني حاجه باش ما يقعدش ليسباس ايتوفي بيان سور احنا ديما لازم نبدلوا الهواء نحلوا الشبابك نحلوا لي بالكون. باهي عندكش معلومه اخرى مدام تحب تزيدها لنا؟ حبيت نقول اللي البلانت مش معناتها فما بوكو دو معناتها فما برشا نصائح ولا برشا طرق نجموا نزينوا بها البلانت في الدار سي با انك تحط بلانت في باك ولا نابورت او احنا باغ اكزومبل كيما نجموا نشوفوا لي بلانت نجموا نحطوهم في عود الكاشبو نحطوا ان كوفان ان كوربي معناتها حاجه اون غوطان معناتها هكا تدخل شويه ليسبري اكزوتيك ليسبري حتى تراديسيونيل فوالا صحيت هكاكا كيما نجموا نحطوا سور اون ايتاجير معناتها نحطوا ايتاج وفوقو دي بلانت نجموا نختاروا مبل قديم معناتها كونسول ولا بوفي قديم نحطوا فوقهم لي بلانت معناتها فما شويه اجتهاد ما نحطوش لي بو هكاكا داكور. باهي مدام الناس اللي تحب تتصل بيك ممكن باش يعرفوا اكثر معلومات يسالوك ممكن عن النباتات اللي عندهم زاده كيفاش يتصلوا بيك؟ ينجموا يتصلوا بينا على الباج ديكوفيرت سوا سور انستغرام سوا سور فيسبوك سينو على النيميرو نتاعنا اللي هو 24 88 5598. ميرسي بوكو مدام رانيا هرابي هي اخصائيه في البستنه. نخرجوا فاصل ومن بعد نرجعوا. بعد ما تحصلت سيكام على لقب أحسن منتوج لسنة 2020 هاو باش نكتشفوا مع بعضنا سر طماطم سيكام. طماطم سيكام الحق من طيب كان بيها نحطها كالمغرفتين والصوص تجي خاثرة وحموريتها تشهيك. طماطم سيكام طبيعية كما هي. طماطم سيكام كليوناتي كلها بنين عليها وأنا ما ننصح كان به اللي عجبني ما فيها حتى مسبرات. وليدي توا 10 سنين انو طماطم سيكام ماكلتي يحبوها كبار وصغار طنجرتي بطماطم سيكام تكفي وزياده هذاك علاش ما نبدلهاش.
دونك سيكام المفضلة عندكم وما تبدلوهاش، حتى هي طماطم من غير حتى مواد ملونة ولا مواد مضافة، وزيد ما فيها حتى مصبرات. طماطم سيكام 100% طبيعية. شكراً على ثقتكم فينا. كل شدة وعندها نهايتها، غدوة ترجع حياتنا لعادتها. أما اليوم خلينا نشدوا ديارنا ونحميوا صغارنا، ونتعاونوا ونعملوا اللي علينا باش نحافظوا على أهلنا ومالينا وكبارنا اللي يعزوا علينا. وغدوة ترجع حياتنا لعادتها، وتتعدى هالسحابة وتونس تعاود تشرق شميستها. عمرنا ما نسينا الناس اللي تخدم علينا، وأبطالنا في السبيطارات اللي تداوينا، على خاطر بلادنا سرها وقوتها في محبتها. وغدوة ترجع حياتنا لعادتها، وحوستها وفرحتها وبهجتها، وباش نفرحوا أكثر ساعتها، على خاطرنا باش نحسوا أكثر بقيمتها. توينسة وسرنا المحبة.